السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. इस आयत का तर्जुमा यह है कि और बात के هذه الآية مثال كامل وتشمل جميع الصفات والمزايا التي يجب أن يتميز بها المؤمن، ومن يمكن أن يحرز هذه الصفات والخصال أكثر من المسلم الحقيقي. فهذه الصفات أو المزايا التي بينها الله تعالى إذا توفرت في أحد فيمكن أن يحدث في نفسه انقلاب، وليس ذلك فحسب، بل يمكن أن يتمكن من إحداث الانقلاب في المجتمع أيضا. هذه الأمور الثلاثة، أي الدعوة إلى الله وإحراز العمل الصالح والإعلان، أي بإظهار مثل كامل للطاعة والانقياد بأنه يعمل بكل ما قاله الله ورسوله أو يسعى جاهدا لذلك. أولها يحث المؤمن على تلقي علوم الدين وتعليمها للعالم، ويوجهه أن يخبر الآخرين ما هي الحقوق التي فرضها الله عليكم لبعضكم البعض وكيف يمكن أن تؤدوها. ومن الطبيعي أن الإنسان لا يمكن أن يلتفت إلى تعليم الآخرين إلا إذا كانت في قلبه حرقة ولوعة لإنقاذهم إياهم من ربقة الشيطان، وكان لديه رغبة عارمة في زيادة زمرة عباد الرحمن. فالذي تولدت فيه هذه الميزة أو نشأ لديه حماس واشتياق لتقريب الناس إلى الله، ولا سيما في أوضاع قد بلغت فيها شتى المغريات والمتع لإبعادهم من الله منتهاها، فلا يقدر على هذا السعي والجهد في هذه الأوضاع إلا من يخاف الله سبحانه وتعالى ويتطلع لقربه. الميزة الثانية
هي أن يحرز الأعمال الصالحة، أي لا تلتفتوا بأداء حقوق عباد الله فحسب أو لا تهتموا بها، بل يجب أن تكونوا مثلا في ذلك وتحرزوا أسوتكم، وإلا إذا لم تعملوا بأنفسكم فسيبقى علمكم الديني أيضا عديم الجدوى، ودعوتكم إلى الله ستخلو من البركات والنتائج الحسنة، وفي هذه الحالة ستصبح مساعي الدعوة إلى الله كلها عقيمة، ولن تنالوا رضاءه سبحانه وتعالى. الميزة أو الصفة الثالثة أن المؤمن الصادق يعلن إنني من المسلمين، أي من المطيعين طاعة كاملة، أي أؤمن بأوامر الله سبحانه وتعالى ورسوله كاملة، ولا أكتفي بالإيمان بها فقط، بل أجعلها جزءا لا يتجزأ من حياتي، وإنني أوثر الدين على الدنيا على الدوام. إن الطاعة تشمل طاعة خليفة الوقت ونظام الجماعة أيضا، فالذي يقول إنني أنشط في نشر أو أنني نشيط في نشر الدعوة وأملك علما كثيرا وغزيرا ولا أحتاج إلى أي نظام، فهذا لا يرضي الله تعالى. كان الله سبحانه وتعالى يريد أن ينشئ جماعة في هذا العصر فأنشأها، لذا لا مندوحة من الانضمام إليها. لقد قال الله سبحانه وتعالى أنه لا شك أن الدعوة إلى الله عمل حسن، لكنه إلى جانب ذلك لا بد من الإعلان بأنني من المسلمين، أي أعلن التسليم والانقياد بإظهار أسمى نماذج الطاعة. وكذلك لا تتحقق معايير العمل الصالح والتقوى إلا برفع معايير الطاعة والانقياد. نرى في بعض الأحيان أناسا يبدون صالحين في الظاهر ويخدمون الدين أيضا، ومع ذلك نجد أنهم لا ينالون عاقبة حسنة، والسبب في ذلك كما يقول الله تعالى أن المؤمن والقائل قولا حسنا أيضا سيوفق للعمل الصالح وتكلل أعماله بنتائج حسنة حين يعلن قائلا إنني من المسلمين، أي أنني أستجيب كاملا للنظام الذي أنشأه الله تعالى. ولن نتمكن نحن الأحمديين من إحراز هذه المعايير للطاعة الكاملة، ولن تنجح دعوتنا، ولن تعد حسناتنا أعمالا صالحة ما لم نبدي طاعة كاملة لنظام الخلافة بعد وفاة المسيح الموعود عليه السلام، وما لم نقدم تعاونا كاملا لنظام الجماعة الذي يعمل بحسب توجيهات الخلافة. لن تكون مساعينا الفردية والجماعية مباركة ما لم يفهم النظام أو ما لم يفهم النظام كل فرد من أبناء الجماعة من المسؤولين والعاملين والدعاة، ولم يهتم بتأدية حقوق بعضهم البعض. ليس من شك في أن الله سبحانه وتعالى حين بعث المسيح الموعود عليه السلام بحسب وعده وتحقيقا لنبوة النبي صلى الله عليه وسلم قطع معه الوعد بأنه سيحقق
يحقق المهمات التي عهدها إليه، فبعض هذه الوعود تحققت في حياته، وكان تحقق بعضها مقدرا بعد وفاته، وهي إلى اليوم تتحقق. وبواسطته تصل رسالة الإسلام إلى أرجاء العالم، وتسقط القلوب الطاهرة تدريجيا في حضن الأحمدية الإسلام الصحيح. إن الله سبحانه وتعالى يحقق الأهداف التي من أجلها يبعث الأنبياء، فقد قال في القرآن الكريم: كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. ولقد تلقى سيدنا المسيح الموعود عليه السلام أيضا هذه الكلمات في الإلهام، إذ يقول حضرته عليه السلام في تفسير هذه الآية: هذه هي سنة الله الجارية، ومنذ أن خلق الإنسان في الأرض ما زال، أو يعني منذ أن خلق الله سبحانه وتعالى الإنسان في الأرض ما زال يبدي هذه السنة دون انقطاع، أنه ينصر أنبياءه ومرسليه ويكتب لهم الغلبة، كما يقول عز وجل: كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. والمراد من الغلبة هو أنه كما أن الرسل والأنبياء يريدون أن تتم حجة الله على الأرض بحيث لا يقدر أحد على مقاومتها، فإن الله تعالى يظهر صدقهم بالبينات ويزرع بأيديهم بذرة الحق الذي يريدون نشره في الدنيا. ثم يقول حضرته عليه السلام: لقد كتب الله سبحانه وتعالى من الأزل وعده من سنته وقانونه أنه لا يغلبن هو ورسله دوما، فبما أنني رسوله أي مبعوث منه، لكن دون شريعة جديدة واسم جديد، بل قد أتيت باسم ذلك النبي الكريم خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم، ومنه وبصفة مظهرا له. لذا فإنني أقول إنه كما تحقق مفهوم هذه الآية منذ القدم، أي من آدم إلى النبي صلى الله عليه وسلم، سيتحقق الآن بحقي أيضا. فالغراس الذي يريد الله غرسها في كل أنحاء العالم على يد المسيح الموعود عليه السلام إنما هي غراس الشريعة التي نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، والتي تكميل إشاعتها مقدر في زمن المسيح الموعود عليه السلام. وكما قال حضرته عليه السلام: فإن الصلاح الذي يريده الله نشره في العالم، والذي يبذل عز وجل بذرته على أيدي أنبيائه، قد بذل الله بذرة تكميل إشاعة الإسلام هذه على يد المسيح الموعود عليه السلام. بل قد أراه الله تعالى زروعا خضراء خرجت من هذه البذرة في بعض المناطق، وهذه الأشتال التي خرجت من البذرة التي غرسها عليه السلام تنتشر باستمرار في العالم كله.
وكأن البذرة التي بذرها الله سبحانه وتعالى بيده، أو يعد المسيح الموعود عليه السلام، تنتشر أشكالها في البلاد الأخرى في الدنيا. وكما أن شتلات الأشجار التي يعدها المزارعون، وهناك رواج كبير للزراعة في هذه البلاد أيضا، ويعرف المزارعون جيدا كيف أنهم يعدون شتلات الأشجار ثم ينقلونها إلى أي مكان شاءوا ويغرسونها. كذلك فإن شتلات غراس علوم القرآن ومعارفه ورسالة الإسلام التي بينها حضرته في تفسيره بوضوح على ضوء القرآن الكريم تنقل وتنشر في شتى أكناف العالم، مما يجعل العالم يصبو إلى تعاليم الإسلام الجميلة. فلا غرور أن رسالة الإسلام الجميلة ستنتشر في العالم بواسطة المسيح الموعود عليه السلام، وهي تنتشر فعلا. وكان الله تعالى قد بشره عليه السلام بذلك في إلهامات عديدة. أحد هذه الإلهامات: كتب الله لأغلبن أنا ورسلي، الذي سبق ذكره. كما أن هنالك عدة إلهامات أخرى أذكر بعضها هنا على سبيل المثال: ينصركم الله في دينه، وأيضا وفي دينه، يعني أن ما ينشره عليه السلام هو دين الله الإسلام. وهناك إلهام آخر: ينصرك الله من عنده. وإلهام آخر يقول فيه عز وجل: سوف أذيع صيتك بالعز في أطراف الأرض. فعزة المسيح الموعود عليه السلام ستترسخ في العالم وسترسي بسبب نشره رسالة الإسلام، وسترسي من عند الله تعالى. وثم إلهام آخر أريد ذكره، وهو: سوف أبلغ دعوتك إلى أقصى أطراف الأرضين. هذا الإلهام شهير ويعرفه كل واحد. فلا شك أن رسالة المسيح الموعود عليه السلام سوف تنتشر في العالم، وستعرفه الدنيا كعاشق صادق للنبي صلى الله عليه وسلم وكبطل جريء، وهي تعرفه فعلا، حيث نرى اليوم أن الله تعالى يوصل رسالته إلى العالم أجمع عبر محطتنا الفضائية MTA. لقد قلت مرارا من قبل إن وسائلنا المادية ما كانت تقدر أبدا، أو لا تقدر حتى حاليا على الأقل، على إدارة القناة على مدار 24 ساعة، وعلى بث البرامج بشتى لغات العالم، حيث نوصل هذا البث إلى كل بقعة من بقاع الأرض، وتصل ترجمة خطبتي في كل ناحية من أنحاء العالم، وتبث خطبتي بترجمة حية مباشرة ب6 أو 7 لغات عالمية. وهذا كله راجع لوعود الله تعالى مع المسيح الموعود عليه السلام، ونتيجة لخطبي وبرامجي والبرامج الأخرى التي تبث على الMTA، ينضم أصحاب الأرواح الطيبة إلى الأحمدية. فكثير من الناس يكتبون ويقولون إن خطاباتك على الMTA أو البرامج الأخرى أثرت فينا، فرغبنا في الأحمدية، ووفقنا الله تعالى للانضمام إليها. فقبل 2 أو 3 بث برنامج جماعة جيوداليب
اشترك فيه المبشر المحلي مع أحد الأحمديين الجدد الذي قال: كنت قد تعرفت على الأحمدية لكنني كنت مترددا في البيعة، وخطب الخليفة دفعتني لها، أي البيعة، إذ تيسرت لي القناعة التامة بعد الاستماع لهذه الخطب. فهذا هو فعل الله تعالى، وهذه هي وعوده عز وجل، ولا بد أن تتحقق إن شاء الله، وليس لنا أو لأي جهود بشرية دخل في تحقق هذا الأمر، إلا أن الله تعالى يقول: إن علامة المؤمن الأفضل أنه يقوم بالدعوة إلى الله. فالله تعالى يريد أن يشركنا في هذا العمل الذي ينجزه هو بنفسه تعالى، والذي قد قضى بإنجازه، ويريد الله عز وجل أن يثيبنا عليه. لذا فعلى كل مسلم أحمدي أن يهتم بالمساهمة في هذا الأمر الذي فرض إنجازه على نفسه لينال نصيبه من الثواب ويحظى برضا الله تعالى. فمن واجبكم أنتم الجالسون أمامي هنا في أسبانيا أن توفروا من أوقاتكم يومين في الشهر على الأقل من أجل تبليغ الدعوة. عليكم البحث عن مختلف سبل الدعوة نظرا إلى عقلية ومزاج أهل هذه البلاد. هناك أحمدي إسباني جديد قد جاء للقائي في الأسبوع الماضي، بل في هذا الأسبوع تحديدا، وقال لي إن جماعتنا هنا لا تقوم بتبليغ الدعوة بالطريقة التي يجب أن نبلغ بها، وأرى أن دعاتنا هنا باستثناء واحد أو اثنين منهم لا يقومون بالدعوة واضعين في الحسبان العقلية الإسبانية، أو أنهم لا يعرفون كيف يقومون بالدعوة بينهم. وقال هذا الأخ: لا شك أننا نحن الأسبان نعد من أهل أوروبا، لكن عقليتنا مختلفة إلى حد ما عن الأوروبيين. إن الأسبان خائفون من الإسلام والمسلمين مثل باقي الأوروبيين الآخرين بسبب الظروف الراهنة، ونحن تحت تأثير أوروبا، إلا أنه تكمن فينا من حيث لا ندري عاطفة للتعلق بالمسلمين بحكم عيشهم في إسبانيا أحقابا طويلة، وهناك حاجة لاستثارة هذه العاطفة الكامنة في الأسبان، ولا سيما في مناطق معينة كولاية الأندلس مثلا. فمن واجب سكرتير التبليغ الوطني وكل سكرتير تبليغ محلي وغيرهم من المسؤولين أن يقوموا بالتخطيط للتبليغ نظرا إلى ظروف مناطقهم، كما أن من واجب كل أحمدي وكذلك مجالس أنصار الله وخدام الأحمدية ولجنة إماء الله أن يوفروا من أوقاتهم لتبليغ الدعوة. لقد جعل المسلمون هنا مسيحيين بحد السيف قبل 7 أو 8 قرون، لكننا سنغزو قلوب الناس بالحب والود وتقديم تعاليم الإسلام الجميلة. إن التعريف بالجماعة يتم على نطاق واسع هنا الآن، إذ تتحدث محطات التلفاز والقنوات وتكتب الجرائد عن الجماعة، مما يؤدي إلى تبليغ الدعوة أيضا إلى حد ما. فقد جاء للقاء محرر جريدة في قرطبة
ولعله مالكها، فأراني جريدته ليخبرني كيف يكتب عن الجماعة، فقد كتب عنا في صفحة كاملة. كنا قد عقدنا مؤتمر السلام بلندن، وكان قد حضر هناك ممثلون من الجرائد ومندوبون من الفضائيات من هذا البلد أيضا. وأحد المندوبين سجل مقابلة معي، ثم بعد الرجوع إلى هنا أي إلى إسبانيا قدم على قناته برنامجا عن الجماعة وعن تعليم الإسلام عن الأمن والسلام الذي تقدمه الجماعة، كما قدم أيضا جزءا من المقابلة التي سجلها معي. فليست الأوضاع في إسبانيا الآن كما كانت قبل 35 أو 40 عاما، إذ كان هناك تقصير في تبليغ الدعوة، فإذا كان هناك تقصير في تبليغ الدعوة اليوم إلى هؤلاء منا فقط. إضافة إلى ذلك هناك كثير من الناس جاءوا من المغرب والبلاد العربية الأخرى وسكنوا في مدن شتى هنا. يجب نشر الدعوة والمنشورات العربية في هذه المناطق عن طريق الناطقين بالعربية. أما بالنسبة إلى نشر المنشورات حول التعريف بالأحمدية أي الإسلام الحقيقي باللغة الإسبانية، فمنذ بضع سنوات أرسل إلى هنا الخريجون من الجامعة الأحمدية في بريطانيا وألمانيا، وذلك قبل إرسالهم إلى ميدان العمل. وإنهم يوزعون هذه المنشورات في كل مدينة، وأظن أنهم وزعوا إلى الآن أكثر من 3 ملايين المنشور. وانطباع هؤلاء المبشرين الجدد الذين يأتون إلى هنا لتوزيع المنشورات هو أن سكان إسبانيا يتلقون المنشورات بأحسن طريق ويقابلوننا عموما باحترام، ثم يقرؤون هذه المنشورات، وهناك قليلة منهم الذين يرمونها، ومعظمهم يطلعون عليها ويقرؤونها ثم يضعونها في جيوبهم. وهناك سيدة إسبانية دخلت في الأحمدية وتسكن حاليا في لندن، وهي زوجة السكرتير للمبايعين الجدد في بريطانيا، ولكن عائلتها ووالديها يسكنان هنا أي في إسبانيا. وعندما تزور هذه السيدة إسبانيا تتوجه إلى المدارس والكليات والجامعات وتقوم بنشر الدعوة وتبحث عن فرص التبليغ، وهي تعرف كيف يمكنها تبليغ رسالة الإسلام والتعريف بالجماعة. فإذا كانت هي تأتي من لندن وتفعل ذلك، فلماذا لا يبحث الدعاة والمسؤولون هنا عن مثل هذه الفرص؟ فعلى المسؤولين والدعاة هنا أن يضعوا خطة متينة ومحكمة. ولقد قلت لهذه المبايعة الجديدة أن تكتب لي ما تراه من الطرق المناسبة يمكن العمل بها هنا من أجل التبليغ. فعندما تصلني هذه المقترحات فسأرسلها إليكم أيضا. فإذا كانت تلك المقترحات جديرة بالعمل وتستوعبونها فلا بد أن تعملوا بها. ولكن الأمر الأساس هو الحاجة الماسة للعمل المبني على التعاون فيما بينكم وتقديم مصالح الجماعة بعيدا عن الأمور الشخصية. وهناك حاجة إلى فهم هذا الأمر، أنه ينبغي أن نؤدي واجباتنا ومسؤولياتنا بحماس خاص وشوق كبير بعد ادعائنا بالأحمدية.
لا يمكن أن يتحقق الهدف المنشود من خلال توزيع المبشرين الجدد نشرات الجماعة هنا لمدة شهر في كل سنة، بل بدأت إرسالهم إلى هنا ليكونوا عونا لكم نظرا إلى قلة عدد أفراد الجماعة هنا، ولكي يتولد في قلوبكم أيضا شوق للتبليغ، أو على الأقل تزول الحجب الحائلة دون تبليغ الدعوة بسبب عدم معرفتكم باللغة. وهكذا ستشتركون جميعا في أعمال التبليغ. إن هؤلاء المبشرين الجدد الذين يأتون إلى هنا لا يعرفون اللغة الإسبانية، مع ذلك يتوجهون إلى كل مكان ويحققون هدفهم. فهنالك حاجة ماسة إلى خلق هذا الشعور في داخلكم أنه علينا تحقيق هدف الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى الذي عهده للمؤمنين الحقيقيين، ولا بد أن نساهم فيه بلوعة وحماس كبير. وأكبر مسؤولية في هذا الخصوص تقع على الدعاة، حيث يجب عليهم أن يبحثوا عن طرق التبليغ ثم يخبروا أفراد الجماعة ويأخذونهم معهم. كان سكرتير التبليغ الوطني هنا عندكم في إسبانيا يبدي حماسا كبيرا تجاه التبليغ، ولم يقل لي صراحة، إلا أنه يبدو أنه يواجه نقصا في الميزانية وفي تعاون أفراد الجماعة، وهذه مسؤولية أمير الجماعة أن يحل قضية قلة الأموال إذا كانت هي العائق، ويكتب لي عن ذلك، لأن المركز يغطي مسبقا كثيرا من نفقات الجماعة هنا. ومن واجب الأمير أيضا أن يحث أفراد الجماعة على التعاون مع سكرتير التبليغ والدعاة. هذا هو الطريق الذي يمكننا من خلاله إعادة مجد الإسلام مرة أخرى هنا. هذا كان الهدف من بعثة المسيح الموعود عليه السلام. استعرض حضرته عليه السلام حالة الإسلام الراهنة، وذكر الألم القلبي الذي يشعر به، وأخبر أن الله تعالى يريد الآن أن يعيد مجد الإسلام وعظمته مرة أخرى، ويثبت علو كعب الإسلام على العالم كله، وأن الله تعالى يريد أن يقضي على مكائد معارضي دينه الحنيف، بل هو وشيك. ولأجل ذلك فقد أرسل حضرته عليه السلام فأقام هذه الجماعة، ويظهر الله تعالى عظمة هذه الجماعة الآن. فيقول المسيح الموعود عليه السلام ذاكرا كل هذه الأمور: ما أكثر بركات هذا الزمن، إذ إن الله تعالى دبر تدبيرا طيبا بفضله المحض لإظهار عظمة النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الأيام الصعبة، ولنصرة الإسلام من الغيب، أنه أقام هذه الجماعة. أود أن أسأل الذين يكنون في قلوبهم لوعة للإسلام وترسخ في قلوبهم عظمته وأهميته أن يخبروني: هل أتى على الإسلام زمن أشد من هذا العصر الراهن الذي سب فيه النبي صلى الله عليه وسلم وشتم وأسيء إليه وأهين القرآن الكريم؟ ثم إنني أتأسف أشد الأسف على أوضاع المسلمين، وأشعر بحزن قلبي، وأضطرب أحيانا بدافع هذا الألم والأسف، إذ لم يبقى فيهم الإحساس والشعور ليشعروا بهذه الإساءة. أفلم يكن الله سبحانه وتعالى تهمه كرامة النبي صلى الله عليه وسلم بحيث لم يقم بعد هذا الكم الهائل من السباب والشتائم أية جماعة ربانية للدفاع عنه صلى الله عليه وسلم؟
لتفحم أعداء الإسلام وتنشر عظمته صلى الله عليه وسلم وقداسته في العالم. إن الله تعالى بنفسه وملائكته يصلون على النبي صلى الله عليه وسلم، فكم من الضروري الالتزام بهذه الصلاة في زمن الإساءة هذه. وقد حقق الله تعالى ذلك في سورة هذه الجماعة. عفوا. قد بعثت لأقيم من جديد المجد الضائع للنبي صلى الله عليه وسلم، وأري العالم حقائق القرآن الكريم. وكل هذه الأعمال تتحقق، ولكن الذين على عيونهم عصابة لا يستطيعون رؤيتها، مع أن هذه الجماعة قد تجلت كالشمس، وإن عدد الشهود على آياتها وخوارقها قد بلغ بحيث لو جمع في مكان لما بلغ عددهم عدد جيوش أي ملك في العالم. ولصدق هذه الجماعة هناك أدلة وشواهد ليس من السهل حتى بيانه كلها. فلما كان الإسلام قد أسيء إليه بشدة، فقد أظهر الله عظمة هذه الجماعة بحسب تلك الإساءة. انتهى إلى هنا مقتبس سيدنا أحمد عليه السلام. يواصل حضرة أمين يقول: وأننا شاهدون على أن الله تعالى يري هذه العظمة، فلقد توجه إلى ذلك هنا الإعلام والناس، ويظهر العالم ذلك في بعض البلاد الأخرى علنا. وهذه الأمور تثبت صدق كلام المسيح الموعود عليه السلام، وإن كان هنالك تقصير فمنه، لأن الله تعالى كما قلت آنفا يقوم بذلك بنفسه، ولكنه يريد أن يشركنا فيه، فكونوا شركاء هذا الأمر وبكل جهد. ثم يقول المسيح الموعود عليه السلام وهو يبين أن القيام بالتبليغ يؤدي إلى طول العمر، ويقول: جميع الناس لا يكونون مطلعين على المهمة التي من أجلها قد أتوا، فالبعض مهمتهم تنحصر في الأكل والشرب كالأنعام، فهم يقررون أنهم سيأكلون كذا من اللحم ويلبسون كذا من الثياب وغير ذلك، فلا يهمهم شيء آخر ولا يفكرون في أي أمر آخر. مثل هؤلاء الناس حين يعاقبون يهلكون تماما، ولكن الذين ينشغلون بخدمة الدين يعاملون برفق حيث يكمل ذلك العمل أو الخدمة كي ينهوها. إذا كان الإنسان يريد أن يطيل عمره ويعيش طويلا، فعليه أن يكرس حياته لخدمة الدين خالصة قدر المستطاع، وليعلم أن الله لا يخدع أبدا. فالذي يحاول أن يخدع الله سبحانه وتعالى فهو يخدع نفسه فقط، وسوف يهلك عقابا على ذلك. فليس ثمة أي وصفة لإطالة العمر أكثر من أن ينشغل الإنسان بإخلاص ووفاء في إعلاء كلمة الإسلام، وينصرف إلى خدمة الدين. وهذه الوصفة في العصر الراهن ناجعة جدا، لأن الدين في هذه الأيام بحاجة إلى الخدام المخلصين، وإن لم يحدث ذلك فلا ضمان للحياة، فهي تنتهي فجأة. إلى هنا انتهى هذا المقتبس. يقول حافظ من المؤمنين: النصيحة التي وجهها النبي صلى الله عليه وسلم إلى حضرة علي رضي الله عنه موجها إياه إلى التبليغ هي نصيحة قيمة لنا أيضا. فقال صلى الله عليه وسلم مخاطبا عليا رضي الله عنه في مناسبة: والله لأن يهدي بك رجل واحد خير لك من حمر النعم. صحيح البخاري كتاب الجهاد والسير.
كان الجمل الأحمر يعد شيئا ثمينا جدا في ذلك الزمن، والذي يملك الجمال الحمر كان يعد من الأثرياء. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا قيمة لأموال الدنيا ومتاعها مقابل أن تبلغوا وتصبحوا وسيلة الهداية البعض. فاكسبوا الدنيا أيضا، ولكن يجب أن تعطوا بعض وقتكم للتبليغ أيضا. ولقد قلت أن تعطوا يوما أو يومين في الشهر، بل ينبغي أن تعطوا وقتا أكثر من ذلك. ستنالون بذلك الدنيا أيضا، وسيرضى بكم الله تعالى أيضا، وكما قلت في بداية الخطبة ستزدادون علما نتيجة التبليغ. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. وهذا يوضح تلك الآية التي تلوتها في مستهل الخطبة: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. لأن الداعي أيضا ينال ثوابا، ثواب الخير، والذي يهتدي هو أيضا ينال ثوابا. والداعي إلى الله ينال ثواب الدنيا أيضا بحيث يطول عمره، وينال ثواب الآخرة أيضا. فثمة حاجة لنعطي الآن وقتنا للتبليغ ولهاية الدنيا حتى نرث أنعم الله تعالى. ثم يقول المسيح الموعود عليه السلام موجها إلى هذه الخدمة التي خدمة الإسلام: الوقت الآن ضيق، وأنصحكم مرارا بأن لا يتكل أي شاب على حياته فيظن أنه في 18 أو 19 من عمره وما زال لديه وقت طويل، ولا يتباهى المتمتع بالصحة والعافية بصحته، كما يجب أن لا يتكل أي شخص يتمتع بأوضاع جيدة على وجاهته، فالزمن في انقلاب وهو زمن أخير. يريد الله تعالى أن يختبر الكاذب والصادق، فالزمن يقتضي إبداء الصدق والوفاء. وأتيحت فرصة أخيرة، فلن يعود هذا الوقت مرة أخرى. فعند هذا الزمن تنتهي نبوءات جميع الأنبياء، لذا فالفرصة الأخيرة لإظهار الصدق والوفاء قد أتيحت للإنسان، فلن تأتي أي فرصة بعدها، فالشقي جدا من فوتها. انتهى المقتبس إلى هنا. ثم يقول عليه السلام: إن مجرد إعلان البيعة لا يفيد مطلقا، بل اسعوا جاهدين وادعوا الله أن يجعلكم صادقين، فلا تتهاونوا ولا تتكاسلوا، بل كونوا نشيطين واسعوا للعمل بالتعليم الذي قدمته، واسلكوا الطريق الذي بينتها لكم. إلى هنا انتهى هذا المقتبس. يواصل حضرة الميمونين ويقول: كما قلت في الخطبة الماضية عن الكتاب سفينة نوح، يجب على كل أحمدي أن يقرأ الجزء الذي يشتمل على تعليمنا من هذا الكتاب سفينة نوح، بل الكتاب كله. وهذه التوجيهات الواردة في هذا المقتبس أي تعليمنا ترشدنا إلى الدعوة إلى الله والأعمال الصالحة التي سنوفق لها، وهذا التعليم هو الذي يمكن أن يجعلنا خير المؤمنين. قال حضرته عليه السلام موجها إلى الأعمال الصالحة: من الملاحظ عموما أن الناس رغم تسليمهم بأن لا إله إلا الله وتصديق للنبي صلى الله عليه وسلم بألسنتهم وأدائهم الصلاة في الظاهر وصيامهم، لكن الروحانية في الحقيقة قد ارتفعت نهائيا. ومن ناحية إن ارتكابهم أعمال منافية لهذه الأعمال الصالحة يشهد أن تلك الأعمال لا تمارس كأعمال صالحة، أي يقومون بأعمال تخالف أحكام الله تعالى. وهذا يثبت أن ما يكسبه المسلمون من الأعمال إنها ليست صالحة، بل كل ما يفعلون إنما هي بعض الحسنات فقط، ويقومون بها عادة وتقليدا فحسب، وليست فيها شائبة من الإخلاص والروحانية، وإلا لماذا لا تصاحبها بركاتها وأنوارها؟ اعلموا يقينا
أنه لو لم تصدر هذه الأعمال بصدق القلب والروحانية ولم تكن نزيهة من كل نوع من الفساد لما نفعت صاحبها شيئا. الأعمال الصالحة ظاهريا أيضا لا تعد صالحة إلا إذا كانت بريئة من كل فساد. الصلاح نقيض الفساد، وما كان بريئا ونزيها عن الفساد كان صالحا. ومن كان في صلاتهم شائبة الفساد وكانت منطوية على أهداف نفسانية فهي ليست لوجه الله قط، ولا ترتفع من الأرض ولو شبرا واحدا، لأنه ليست فيها روح الإخلاص وهي خالية من الروحانية. ثم يقول عليه السلام مبينا حقيقة الأعمال الصالحة: تذكروا جيدا أن الله تعالى ينظر إلى الروح والروحانية ولا يرى الأعمال الظاهرية، أي ينظر إلى حقيقتها وحالتها الباطنية ليرى هل تكمن فيها الأنانية والأهداف الشخصية أم هي نابعة عن طاعة الله الحقيقية والإخلاص. ولكن الإنسان ينخدع أحيانا نظرا إلى أعمال أحد الظاهرية، وإذا رأى أحدا حاملا في يده المسبحة وهو يصلي صلاة التهجد والإشراق ويقوم بأعمال الأبرار والأخيار في الظاهر ويتكلم بكلام ينم عن الحسنات فيحسبه صالحا، ولكن الله تعالى لا ينظر إلى القشر، أي أنه سبحانه وتعالى لا يحب الظاهر والقشر واللمعان الظاهري، فلا ترضيه هذه الأشياء. يتابع المسيح الموعود عليه السلام ويقول: ولا يرضى إلا بالصدق والإخلاص. إن مثل الناس غير المخلصين كمثل الكلب، لأنهم يسقطون عن جيفة الدنيا، فقد يبدون صالحين أيضا ظاهريا، ولكن تلاحظ فيهم أفعالا ذميمة وتصرفات سيئة تصدر في الخفاء. ماذا نفعل بالصلوات التي ملؤها الرياء، وما الفائدة منها؟ أي إن الأعمال النابعة عن الرياء لا تنفع شيئا، كذلك الأعمال التي تنبع عن خشية الله ويكون الهدف منها هو نيل رضا الله تعالى ليثاب عليها صاحبها. ومن كان يقوم بالدعوة إلى الله تعالى من أمثالهم لا تكلل مساعيهم بنجاح ملحوظ مهما حاولوا وسعوا. فعلينا أن ننتبه إلى هذا الأمر أيضا جيدا، كما قال المسيح الموعود عليه السلام عن كسب الأعمال الصالحة بكثرة، ويقول: من أراد الحفاظ على إيمانه فليتقدم في الأعمال الصالحة، إنها أمور روحانية، والمعلوم أن الأعمال تؤثر في المعتقدات. لذا من كان يريد أن يقوي إيمانه فلا بد له من كسب الأعمال الصالحة. إن الذين يعملون السيئات لو أمعنتم النظر فيهم لوجدتم في نهاية المطاف أنه لا إيمان لهم بالله تعالى. لذلك ورد في الحديث الشريف: لا يسرق سارق حين يسرق وهو مؤمن، ولا يزني زان حين يزني وهو مؤمن. المراد من ذلك أن سوء الأعمال قد أثر في اعتقاده الصحيح وأضاعه. يجب على أفراد جماعتنا أن يكثروا من كسب الأعمال الصالحة، وإذا كانت حالتهم كحالة الآخرين فما هو وجه التمييز بينهم وبين غيرهم، وما حاجة الله تعالى إلى رعايتهم وحمايتهم. إن الله تعالى سيرعاكم حينما ترضونه بالتقوى والطهارة والطاعة الصادقة. اعلموا أنه ليست لله تعالى علاقة قرابة مع أحد. الدعاوي الفارغة والتباهي لا تنفعان شيئا ما لم تتحل بالإخلاص. إن الطاعة الصادقة بمنزلة الموت، والذي لا يقوم بطاعة صادقة فكأنه يتلاعب مع الله تعالى لعبة الشطرنج، بمعنى أنه يرضي بالله عندما كان بحاجة إليه عز وجل،
وإذا قضيت حاجته سخط منه سبحانه وتعالى. يجب على المؤمن ألا يتصرف على هذا النحو. فكروا أنه إذا رزق الله تعالى المؤمن نجاحا في كل موطن دون أن يواجه أي فشل، أفلا يؤدي إلى أن يصبح العالم كله مؤمنا وموحدا؟ وهل سيبقى وجه للتمييز؟ إذن من كان مخلصا وصادق في المصائب يرضى الله تعالى به. أقول تعد الأعمال صالحة إذا كسبها المرء بالطاعة الكاملة، أي إذا كانت نابعة عن الطاعة الصادقة وكسبها الإنسان متخليا عن أمانيه الشخصية تماما، ولم يبق لديه أي هدف وراء كل عمل إلا تقديم رضا الله تعالى على كل عمل من أعماله، والعمل بحسب أوامره الله تعالى، وهذه هي الطاعة الصادقة. وليس أنه كلما حصل المرء على بغيته أعلن طاعته، وإذا لم يتم أمره بحسب رغبته شرع في الشكاوي. اعلموا جيدا أن الشكاوي غير المبررة عن نظام الجماعة تبعد أصحابها عنها، أي عن الجماعة، بل تبعدهم حتى عن الدين والخلافة، وبالنتيجة يبتعد هؤلاء الناس عنه سبحانه وتعالى رويدا رويدا. هذه هي عاقبتهم التي لاحظناها. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: إن الأسلحة لغلبتنا هي الاستغفار والتوبة والاطلاع على العلوم الدينية ومراعاة عظمة الله وإقامة الصلوات الخمس. الصلاة مفتاح القبول، فأكثروا فيها الدعاء ولا تتكاسلوا، واجتنبوا كل سيئة سواء كانت تتعلق بحقوق الله أو بحقوق العباد. يقول حضرته: إن الأسلحة لغلبتنا هي الاستغفار والتوبة والاطلاع على العلوم الدينية ومراعاة عظمة الله وإقامة الصلوات الخمس. الصلاة مفتاح القبول، فأكثروا فيها الدعاء ولا تتكاسلوا، واجتنبوا كل سيئة سواء كانت تتعلق بحقوق الله أو حقوق العباد. ندعو الله تعالى أن يوفقنا لنشر دعوة المسيح الموعود عليه السلام، ويجعلنا جزءا من الغلبة، ويوفقنا أن نواصل مهمة نشر الدعوة داعين الله تعالى ونؤدي حقوق الله وحقوق العباد. هذه هي الأمور التي توجهنا إلى كسب الأعمال الصالحة، فندعو الله تعالى أن يكون نيل رضاه عز وجل نصب أعيننا دائما، وندعوه أيضا أن نكون مطيعين صادقين له سبحانه وتعالى. فلو ظللنا منتبهين إلى هذه الأمور لرأينا أيام غلبة الإسلام. فلو ظللنا منتبهين إلى هذه الأمور لرأينا أيام غلبة الإسلام بحسب وعد الله تعالى. وفقنا الله جميعا لذلك. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر